ال colis تاع اليوم صرات لي فيه واحد الغلطة اللي يخاف منها اي واحد يشري من AliExpress ولا من Temu، ومع اني داير المعلومات تاعي صحيحه، الرمز البريدي كان صحيح وداير الولاية تاعي ولاد جلال، ولكن الغلطة انه راح الواد سوف، وهذا واش كان يظهر لي في التطبيق تاع التتبع. وكيما جربت نجيب رقم La Poste اللي راح ليها ال colis ولا نتصل بهم، كانت المحاولات جميعها فاشلة. بعدها سقسيت عندنا في La Poste وطرحت عليهم المشكلة اللي عندي، وقال لي باللي ال colis تاعك اذا كانت المعلومات تاعو صحيحه اصبر عليه ايام وراح يعاود يرجع عندنا La Poste. وبالفعل بعد مده 10 ايام عاود رجع لنا Poste تاع ولاد جلال. وال colis هذا كان مهم جدا لانه عبارة عن شاحن الخاص بهذه الاضاءة اللي تظهر امامكم من la marque Ulanzi، واللي جينا بقوة 120 واط. والاضاءة هذه كي شريتها بعثوا لي الاضاءة وحدها والشاحن وحده، وهكذا صرات الغلطة في الشاحن. درت معكم هذا الفيديو باش نشارك معكم هذه التجربة، ممكن واحد يستفاد منها. وجبت هذه الاضاءة باش نحسنوا اكثر من جوده التصوير، والحمد لله يا رب وتوفيق من عند ربي سبحانه. هذه الاضاءة اللي بديت بها وهذه الاضاءة اللي راح نخدم بها اليوم باذن الله. وهنا كي شغلتها بانت لي ضعيفة، ولكن كانت على مستوى 10%، ولكن كي زدت لها لاخر مستوى وربي يبارك. واذا تحوسوا نديروا عليها مراجعه قولوا لي في التعليقات. وبالنسبة لرابط شراء متجر موثوق واحسن سعر راح تلقوها في قناتي زاستور اونلاين، الرابط تلقاه في ال bio، ولا خلي اي تعليق وراح نرسل لك الرابط.